السلام عليكم، معكم فؤاد. بصحة فطوركم، وكنتمنى انكم تكونوا بصح صمتوا في هاد رمضان هذا. واللي كنعني بانكم بصح صمتوا هو انكم ماشي حبستوا راسكم من الماكله، mais plutôt استغليتوا واستفدتوا من le fait انكم صايمين، يعني activité وهذاك الصيام ولا داك le fait انك ما كتاكلش وما كتشربش باش ت activer واحد اللعيبات في الذات ديالك. donc شحال ما طولتي في الصيام شحال ما مزيان. الا كنتي غير كتفطر مثلا حتى الفطور اللي موراه، راه هذاك هو ال top ديال ال top. الا كنتي كتفطر وكتعاود تسحر قبل من ما يأذن الصبح، راك كتخربق. Voilà، donc الموضوع ديالنا، بلا ما ندخلو في المواضيع ديال الصيام بزاف، الموضوع ديالنا اليوم، بعدا كثرت عليكم من الحموريه، انسان عزيز عليه المنتخب المغربي، ماشي المغرب. المغرب راه تيشري اللعابه اللي هما فيهم الريحة ديال المغرب من برا غير باش يلعبوا مع المنتخب المغربي ويبيع بهم المغرب. donc حنا سيدي مشجعين ومحبين للمنتخب المغربي، ماشي المغرب. voilà، المغرب ما فيه ما يتحب. خلاصة القول، اليوم نهضروا على واحد الموضوع اللي هو الحيوان. donc الا لاحظتوا، كاين بزاف ديال الناس عندهم مع الحيوانات هكاك، ما مفهومش علاش، وناس اخرين ما عندهمش مع الحيوان، يعني ما كيرتاحش لهم الحيوان، قط، كلب، كذا. اللي لاحظت هو القطوط عندهم معايا، الكلاب تا هما عندهم معايا، إلا عرفت ليهم كذا، إلا عطيتهم وقت وحاولت ن communiquer معاهم كيولي عندهم معايا. اللي لاحظت هو عندي انا ثلاثة د الوليدات وبنيته، donc ربعة ديال الدراري. واحد فيهم، غير واحد فيهم اللي عنده هاد نفس القابلية، بحال قلتي الحيوان عنده معاه. عندنا قط في الدار، قط كحل سينيغالي، عنده مع واحد من ولادي. علاش وكيفاش؟ ن analyser يو شويه. كاينه واحد القضية هو في ال dressage ديال الكلاب مثلا. donc الناس اللي كيدرسيو الكلاب كذا هادي عندهم واحد la formation، عندهم واحد المعرفه، عندهم كذا، كيعرفوا كيفاش يلعبوا ولا ي manipuler يو بالعقل ولا بالاحاسيس ديال الكلب باش انه يتدريسا ويولي كيسمع ليهم دوك les commandes ديالهم، يعني جلس جلس، دير دير، كذا. ولكن الى سرحتو معايا مزيان، كاينه واحد القضية مهمه: الكلاب ديال العروبية ما كيتدريساوش ولكن كيسمعوا لمواليهم، يعني هذاك le berger ولا هذاك الفلاح ولا هذاك الانسان اللي عايش خارج المدينه، عايش في الباديه، تيعرف يجير الكلب ديالو. ولكن كيفاش ملي هو ما قاريش عليه ولا ما عندوش ديك المعرفة ولا ما دريساش ليه شي حد ولا هو ماشي dresseur اصلا، ما كيعرفش يدريسي الكلاب، ولكن تيعرف الكلب ديالو والكلب ديالو تيحترمو وتيتصنت ليه. القضية فيها وفيها، donc ما يدوخوكمش الناس اللي تيقول لك باللي راه قبول هذاك. كاين اللي عنده مع الحيوان داكشي، فهمتيني، تيجي بوحدو. لا، القضية ما عندهاش علاقة بالعقل قد ما عندها علاقة بحوايج اخرى. donc راه ماشي قضية العقل ولا الطريقة باش كتفكر ولا الفكر ديالك اللي غيخليك يكون عندك هاد القابلية ولا يعني هاد la capacité باش انك ت communiquer مع الحيوان، mais هادي حاجة عندها علاقة مع التصور ديالك للحياة. donc بزاف ديال الدراري صغار، فهمتيني، عندهم مع القراية، عندهم ديك القابلية يقراو، تيقراو مزيان، ماشي حيت عندهم مع القراية ولا ماشي حيت اذكياء على وليدات اخرين ولا كذا، mais عندهم واحد التصور لهذاك الوقت اللي هما جالسين تيقراو في قسم. ومنين كيقراو عندهم واحد الطريقة باش كيشوفوا القراية، وواحد الطريقة باش كي analyser يو، وباش يعني كيتصوروا هذاك العالم. وهذه نفس la capacité اللي كتخلي الانسان يكون عنده ولا ما عندوش مع الحيوان. يعني راه ماشي داك l'astuce ولا شي حاجة اللي يمكن لي نعطيها لك انا، ولا هي يمكن لي نعطيها لك، يمكن لي نشرحها لك. مثلا فلاح عنده ماكل، ما يمكنلوش ي articuler لك كيفاش هو، ولا يشرح لك كيفاش هو عنده ماكل. هو تحط في واحد ال situation، في هذيك ال situation لقى الحل، ولقى le langage، ولا لقى داك كيتسمى باش كيتسمى واحد اللغة متوسطه ما بينه وبين الحيوان. هادشي راه ماشي بالفكر، هادشي راه ماشي بالاحساس، هادشي راه ماشي بالقلب ديالك بيض ولا كحل، mais هادشي كيما قلت لكم بهذيك الطريقة باش كتعيش، ماشي ال lifestyle، ماشي الطريقة باش كتفكر، ماشي لا الطريقة اللي كتصور بها انت العالم، الطريقة اللي كتعامل بها نتايا مع الوقت الحاضر. donc نتايا تحطيتي قدام حيوان، ولا نتايا تحطيتي قدام واحد الدرس في واحد القسم، ولا انت تحطيتي قدام واحد ال client، شنو غادي دير؟ واش tu vas prendre la peine باش انك دير هذاك l'effort، ولا يكون عندك داك l'intérêt باش انك تقدر تقنع هذاك الانسان ولا هذاك الحيوان، ولا تقرا مزيان في هذاك الدرس اللي انت قدام، ولا تبقى م concentré ما dévier ش ولا كذا ولا كذا. هذيك هي la capacité اللي كتخليك انك تكون كتقدر ت communiquer مع الحيوان، وانك ملي كتحط في هذيك ال situation مع كلب، واش كتحاول انك تفهمو ويفهمك وت communiquer ليه باش تقدر تجاوب انت وياه وتقدر ت dresser يه، يعني بالفطرة. وهاد الفطرة هادي ماشي الفطرة ديالك انت، هادي الفطرة اللي كتجمعكم مع داك الكلب. donc هادي هي الحاجة اللي كتخليك انك ت communiquer مع الحيوان، ولا الحيوان يكون عنده معاك، وما عندها حتى شي علاقة بالفكر، ما عندها حتى شي علاقة بالطريقة باش كتفكر، ما عندها حتى شي علاقة يعني بالفطرة انك انت زوين ولا مؤمن ولا مرتاح مع نفسك، ولا عندها علاقة بالتصور ديالك وب الطريقة باش كتشوف الامور، بكيفاش كتعطي لراسك وقت وكتعطي لراسك فرصة باش ان يكون عندك intérêt باش ت communiquer مع داك الكلب. voilà هذا هو الموضوع ديالنا ديال اليوم، وكنتمنى ان يكون وصل لكم ال message. ولا تحطيتو في des situations بحال هكا، ما تخليوش راسكم ت influencer او بحوايج خارجية، حيت اكثرية ديال الوقت اللي تيخلينا واحد احسن من واحد راه هو l'influence الخارجية. يعني كانت manipuler او الى ولد ما تينتبهش في الامتحان في الدرس ولا كذا ولا هادي، حيت عقلو في حاجة اخرى. الى ولد تيقرا مزيان وكذا والاساتذه عندهم معاه ولا هادي، حيت هو حاول وعطى لهذاك المعلم ولا هذاك الدرس هذاك الجهد وداك l'effort باش يقدر انه يت intéresser به، وباش ت progresser الامور، وباش انه يكون واحد ال résultat. وهادشي exactement اللي تيوقع مع الحيوانات. الا عطيتي لراسك هاد الفرصة هادي، وكانت عندك هاد القابلية هادي انك تحاول دير l'effort باش تلقى داك l'intérêt، حيت l'intérêt ضروري ما يكون قبل ما انك دير شي progrès مع هاد الحيوان هذا، باش تقدر تشوف باللي راه ولا عنده معاك و développer هذيك العلاقة، وتقدر انك ت dresser ه organique. يعني واحد ال dressage اللي هو organique، راه ماشي واحد ال dressage اللي عنده خلفية بالقرايه بال expérience، لا. هادشي اللي كاين، ما كاين لا قبول لا هذا عندهم هادي لا كذا والو، داكشي عندها علاقة بالوقت الحاضر.